مشاهدينا الفاضل، اهلا ومرحبا بكم. نشرة اخبار الفضاء الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. ورود برقيات التهاني بعيد الاستقلال. بدء برامج احتفالات الذكرى 28 للاستقلال المجيد. دعوة لرعاية مريضات الناسور. توقيف الزعيم السياسي السابق لمنظمة إيتا الانفصالية في فرنسا. دول وعمالقة الإنترنت تتبنى حزمة من الإجراءات ضد التطرف الإلكتروني. برج إيفل أيقونة باريس يحتفل بعيد الثلاثين بعد المئة. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. بعث عدد من الرؤساء برقيات التهاني لشعب وحكومة إريتريا بالذكرى 28 لاستقلال البلاد. فقد بعث خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد الأمير محمد بن سلمان ورئيس جمهورية النمسا الدكتور ألكسندر فان دير بيلي وملك السويد كارل غوستاف ورئيس جمهورية كرواتيا كوليندا غرابار كيتروفيتش ورئيس جمهورية تركيا رجب طيب أردوغان ببرقيات التهنئة بعيد الاستقلال، متمنين دوام الصحة لفخامة الرئيس إسياس أفورقي والسلام والازدهار للشعب الإريتري. بدأت برامج احتفالات الذكرى 28 للاستقلال المجيد في العاصمة أسمرة بتنظيم العديد من الأنشطة والفعاليات تحت شعار الثبات على الصمود للتنمية. وبموجب برنامج اللجنة الوطنية لتنسيق الاحتفالات، فقد بدأت المناشط الرياضية في شهر أبريل الماضي وأسبوع الاستقلال للمدارس في 9 من مايو، كما بدأت عملية إضاءة وتزيين الشوارع في 15 من مايو. ويقدم في سينما إمبيرو عرضا يستمر حتى 19 من مايو ل7 أفلام وطنية حول التاريخ والهوية والنضال والتضحيات بالتعاون مع مكتب وزارة التعليم والاتحاد الوطني للشباب والطلبة في الإقليم الأوسط وكذا إدارة الإقليم الأوسط. وأوضح المواطنون لوكالة إيرينا أن الاحتفال بذكرى 24 من مايو يذكرهم بضرورة حماية الاستقلال الذي تحقق بالتضحيات الجسام وتوريث القيم الوطنية التي حققت المعجزات للأجيال، وهي مناسبة لتجديد العهد وتقييم الذات. وبما أن السلام له تحدياته، فإن على الشعب الإريتري تقوية صموده الواعي دوما كسابق عهده. وفي ذات السياق اكتملت الاستعدادات اللازمة للاحتفال بذكرى الاستقلال في إقليم جنوب البحر الأحمر. وقالت رئيسة لجنة تنسيق الاحتفالات في الإقليم السيدة حواء محمد أن احتفالات هذا العام تأتي بعد فشل جميع العدائيات بالصمود وانتهاء الحظر والمؤامرات الأخرى بالتصدي القوي، مؤكدة بأن شعار الثبات على الصمود للتنمية يعكس المرحلة الحالية. وأوضحت بأن الاحتفال الرسمي بالمناسبة سينظم على مستوى الإقليم بمدينة عصب في 23 من مايو بتقديم مختلف البرامج والفعاليات إلى جانب الاحتفال بالمناسبة في مديرية الإقليم. وأشارت إلى استعداد الشعب في كافة الضواحي لإقامة السرادق وإعداد المآدب الشعبية للاحتفال بعيد استقلاله بحفاوة كبيرة. افتتح سكرتير الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة السيد الأمين محمد سعيد اليوم 16 من مايو معرضا تشكيليا ينظمه الاتحاد الوطني للمرأة بمناسبة الذكرى 28 للاستقلال، حيث سيستمر المعرض المنظم في قاعة الاتحاد الوطني للمرأة بأسمرة حتى 20 من مايو. وقالت مسؤولة الإدارة والمالية في الاتحاد الأستاذة زايد مسفن أن المعرض المنظم للعام الرابع على التوالي والمعد من قبل الناشطات في مجال الفن يعبر عن شعار الثبات على الصمود للتنمية ويعكس صمود وتصدي الشعب الإريتري. وأشارت إلى احتواء المعرض على الابتكارات والاختراعات التي بإمكانها إحداث نقلة نوعية في المجتمع. دعا أخصائي النساء والولادة بمستشفى الإقليم الجنوبي المرجعي الدكتور هبتي هايلة ملكوت المجتمع عامة والأزواج خاصة للمساهمة الواعية في حصول مريضات الناسور على الرعاية الطبية الجيدة وتسيير حياة عادية. وحث بضرورة تعزيز دور الإدارات والجهات الأخرى والأسر لإحضار مريضات الناسور إلى المركز لتلقي العلاج وعدم تركهن في المنازل دون علاج. وقال أن عسر الولادة وزواج القاصرات والختان والطبيعة الخلقية للرحم والولادة في المنزل دون مساعدة المختصين من الأسباب الرئيسية لمرض الناسور، مشيرا إلى أن الحضور إلى المستشفى بعد استفحال المرض يصعب مهمة العلاج.
وأوضح عن تجهيز غرف الانتظار في أغلب المؤسسات الصحية لمراجعة الحوامل أوضاعهن الصحية وكذا الولادة. وذكر أخصائي النساء والولادة في المستشفى الدكتور داوود سرقة أن الناصور ناتج عن التمزق في المنطقة الفاصلة بين الرحم والمثانة، وأن الإسراع بالعلاج يخفف من تأثيراته. وقال المدير الطبي لمستشفى الإقليم الجنوبي الدكتور سيمون والدو أن الحكومة تغطي جميع منصرفات مريضات الناسور ورعايتهن في المستشفى حتى شفاؤهن بالكامل إلى جانب تدريبهن مهنيا. انخفضت حالات الإصابة بمرض الملاريا في مديرية عيلة برعد بنسبة 53% بفضل تضافر جهود السكان ووزارة الصحة. وأوضح الاجتماع التقييمي الذي عقد في ضاحية عد بربرة في 14 من مايو أن مرض الملاريا في انخفاض مستمر بفضل تنامي الوعي الصحي للمواطنين. وذكر مسؤول مكتب وزارة الصحة في المديرية الممرض ميكائيل في السهاية أن المديرية فيها أماكن ملائمة لتكاثر البعوض، وقد تم السيطرة على المرض من خلال تكوين لجان ووكلاء الصحة وتوزيع حوالي 16,000 ناموسية. من جانبه أوضح مسؤول مراقبة ومتابعة الملاريا في مكتب وزارة الصحة بإقليم عنسبة السيد كيروس سرقة أن نسبة الإصابة بمرض الملاريا في مديرية عيلة برعد وصلت إلى درجة الصفر، داعيا إلى مواصلة الجهود للدفع بالإنجازات المحققة. احتفلت الجمعية الوطنية لمعاقي الحرب فرع السويد في 11 من مايو بمدينة ستوكهولم بالذكرى 25 لتأسيسها. وقال رئيس الفرع السيد تغسي في السهاية أن المناضلين المعاقين هم مفخرة الاستقلال والسيادة. وأوضح الهدف من إقامة فرع الجمعية وتأطير المواطنين المقيمين في السويد وتعبئتهم لتقديم العون بالتعاون مع الجمعية الأم والشركاء. من جانبه أوضح رئيس فرع ستوكهولم السيد تخلي توكو عن تنفيذ مشروع بقيمة 150,000 كرونر لشراء مسكنات الألم بمبادرة فرع ستوكهولم، كما يتم حاليا إطلاق مشروع مماثل مرشدا بالاستجابة السريعة للمواطنين. وأوضح القائم بعمل السفارة الإريترية في الدول الإسكندنافية سيد يوناس مانا بأن أنشطة إعانة المعاقين من قبل فرع جمعية المعاقين والمواطنين المهتمين يدعم العون الحكومي الكبير والمستمر للمعاقين، مشيدا بجمعية معاقي الحرب فرع السويد للدعم الذي ظلت تقدمه ل25 عاما. وأوضح السيد أمها كداني الممثل لوزارة العمل والرعاية الاجتماعية أن الفرع له مكانة خاصة في أوساط المناضلين المعاقين لمساهماته الكبيرة في دعمهم، معربا عن ثقته في تقوية عمله بالمزيد من التأطير. عقد فرع الاتحاد الوطني للمرأة في مديرية غرداد سمينارا ل100 من النساء اللواتي يتلقين دورة مهنية حول التاريخ ودستور الاتحاد وأهمية التأطير. وأوضحت مسؤولة الفرع السيدة عفيف صالح فوائد تأطير المرأة، مؤكدة على تعاون الاتحاد لتمكين أولئك النسوة للاستفادة من الدورة التدريبية. من جانبها أعربت سكرتيرة الفرع السيدة حسينة عمر عن أملها في تحسين أولئك النسوة لمعيشتهن من خلال تطبيقهن للدراسة المقدمة في إطار جهود الحكومة والاتحاد الوطني للمرأة لمساعدة النساء المحتاجات وتشجيع الطلاب المتفوقين. هذا ويقدم مبلغ 600 نقفة شهريا للنسوة اللواتي يتدربن في صناعة الفخار والإلكترونيات والزراعة والبناء بمركز التدريب المهني الأولي بغرداد. ناشط طلاب مدرسة إرافة للابتدائية والمتوسطة لصيانة الجزء المتضرر من مدرستهم بسبب الإعصار الذي ضرب المنطقة خلال العام الماضي حتى تقدم المدرسة خدمات تعليمية جيدة. وأوضح الطلاب أن المدرسة لا تقدم الخدمات المرجوة بسبب اقتلاع الإعصار لسقفها، وسيؤثر ذلك سلبا على العملية التعليمية. وأشار الطلاب إلى أن عدم وجود مدرسة ثانوية في منطقتهم يتسبب في مقاطعة الطلاب عامة والطالبات خاصة للدراسة بعد المرحلة المتوسطة، مطالبين بفتح مدرسة ثانوية جديدة. وقال مدير المدرسة الأستاذ موسى محمد سعيد أن الإعصار اخترع ألواح الزنك من أغلب فصول المدرسة، وقد تم صيانة فصول المرحلة الابتدائية بإمكانيات السكان، وأصبحت مسألة صيانة فصول المرحلة المتوسطة فوق طاقتهم، داعيا إدارة الإقليم ووزارة التعليم للاهتمام بالمشكلة. هذا وقد افتتحت مدرسة إرافة للابتدائية عام 1992 وارتقت عام 2004 إلى المرحلة المتوسطة في مبان حديثة. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، ابقوا معنا.
مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، أكدت السلطات الإسبانية توقيف الزعيم السابق لمنظمة إيتا الانفصالية الباسكية خوسيه أنطونيو بينغو سيكسا في منطقة الألب الفرنسية بموجب مذكرة توقيف بعد الحكم عليه بالسجن 8 سنوات في العام 2017 بفرنسا. وأوقف بينغو تيكسيا المعروف باسم جوشوا تيرينيا بعد 16 عاما من التخفي والفرار، وحكمت عليه المحكمة الجنائية في باريس قيابيا في الأول من يونيو العام 2017 بالسجن لانضمامه إلى مجموعة إرهابية. وبحسب الداخلية الإسبانية أوقف تيرنيرا في سالانش في الألب الفرنسية في عملية مشتركة بين المديرية العامة الفرنسية للأمن الداخلي والسلطات الإسبانية، حيث أكد مصدر قضائي في فرنسا التوقيف. هذا وتأسست المنظمة الانفصالية في الباسك في عام 1959، وفي سياق سعيها لاستغلال بلاد الباسك تسببت المنظمة بمقتل 829 شخصا في اعتداءات، ثم أعلنت وقف إطلاق النار في العام 2011 قبل أن تحل نفسها في العام 2018. تعهدت كبرى شركات التكنولوجيا الرقمية بتبني حزمة من الإجراءات الجديدة التي تهدف إلى وضع حد لنشر المحتوى المتطرف العنيف على الإنترنت وسط تزايد الضغوط من الحكومات بعد المجزرة التي وقعت في مسجدين في مدينة كرايست تشيرش النيوزيلندية. وأطلق الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون ورئيسة الوزراء النيوزيلندية جاسيندا أرديرن من باريس مبادرة نداء كرايست تشيرش التي دعت إليها أرديرن بعد المجزرة التي وقعت في مارس عام 2019. وشارك في إطلاق المبادرة عدد من قادة العالم وأبرز مسؤولي شركات التكنولوجيا، وشارك فيسبوك في صياغة الالتزامات الجديدة، كما شاركت شركة جوجل ووحدة يوتيوب التابعة لها في التعهد، إضافة إلى تويتر وويكيبيديا وديلي موشن ومايكروسوفت. وأعلنت تلك الشركات أنها ستتعاون لإيجاد أدوات جديدة لتحديد المحتوى المتطرف بسرعة، مثل تبادل قواعد البيانات للمنشورات أو الصور العنيفة لضمان عدم انتشارها في العديد من المنصات. احتفلت العاصمة الفرنسية باريس بذكرى مرور 130 عاما على إنشاء برج إيفل بعرض ضوئي في المعلم الشهير. وبات برج إيفل من أبرز ميزات العاصمة الفرنسية وأكثر المعالم استقطابا للزوار في فرنسا، على الرغم من الدعوات الكثيرة التي دعت إلى هدمه بعيد تشييده. وكان برج إيفل الأعلى في العالم لمدة 41 عاما قبل تشييد ناطحة السحاب كرايسلر بيلدينغ في نيويورك عام 1930. وقد شيد هذا البرج بمناسبة معرض إكسبو الدولي في العاصمة الفرنسية عام 1889، ويبلغ ارتفاعه 324 مترا ووزنه 7300 طن، ويستقطب حوالي 7 ملايين زائر كل عام. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة ودمتم بألف خير.